كاملين بخير. مرحبا بكم في لاشين ديالي، واليوم ان شاء الله جينا بفيديو جديد. الموضوع اخوتي ديال اليوم هو السكر. ان شاء الله غنشوفوا اشنا هما الاضرار ديال السكر على الجسم ديال الانسان، اشنو كيدير في وسط الجسم ديالنا. غادي نشوفوا كيفاش نتخلصوا من السكر، غنشوفوا المراحل باش نتخلصوا من السكر. دونك كاينين واحد المراحل اللي خصنا نتبعوهم، اللي هو لوبجيكتيف ديال لا فيديو ديال اليوم. ان شاء الله غادي ندير واحد الشالونج بالنسبه للناس اللي بغاو يديروها. وثالث حاجه غنشوفوا اشنا هو لا رياكسيون ديال لو كور. واخيرا غنشوفوا الفوائد اللي غتحصل في الجسم ديالنا من بعد ما يتخلص من السكر اللي فيه. دونك ما بين المشاكل والاعراض اللي كيدير السكر في الجسم ديالنا هي السمنه. هذه اول حاجه. كاع الناس اللي كيكونوا اكرو للسكر، اللي كيكونوا مدمنين بالسكر، كياكلوا كميات كبيره من السكر، كيكونوا دوفيس فيهم مرض السمنه، كيكونوا غلاط، وهذا الشيء كيكون باين على الابدان ديالهم. الحاجه الثانيه هو مرض السكري، الديابيت اللي هو واحد المرض خطير وفيه نيفوات، فيه بليزيور دوغري، دوغري 1 دوغري 2 دوغري 3 على حسب الخطوره ديالو. دونك باش ما كنتي مدمن باش ما الخطوره كتزاد. ثالث حاجه كاين الكونسير اخوتي، الله ينجيكم منه. الكونسير كيجي من السكر. خصكم تعرفوا بان الغذاء المفضل للخلايا السرطانيه هو السكر، والفطريات وجميع الشوائب كيفضلوا ياكلوا السكر. كاينين لي مالادي كارديوفاسكولير، امراض ديال القلب والشرايين. الناس اللي عندهم القلب ديالهم كيضرهم، الناس اللي كيقول لك الشرايين ديالهم كيتسدوا بلا غريس وداكشي، هذيك لا غريس جايه ايسونسيالمون من السكر. ودابا نشوفوا الاعراض اللي كتبان بسبب استهلاك المفرط للسكر. عندنا صداع الراس، الناس اللي كتشدهم الشقيقه سي السكر. عندك الفيرتيج، الناس اللي كتشدهم السخفه كيكونوا كيتمشاو وكيحسوا الطونسيون كيطيح كتشدوا السخفه، سي اسونسيالمون السكر. الناس اللي ما كتنعش مزيان، اضطراب النوم، ولا كيفيق بالليل بزاف، ولا ملي كيمشي كينعس كيجيه الارق كيبحال عينيه، اسونسيالمون السكر. التجاعيد على الوجه، التجاعيد المبكره، كتلقى بعض المرات ان جون وفيه التجاعيد، انا وجهه كله مكمش وكتحس بلا بو ديال وجهه كبيره بارابور لاج ديالو، حسوك عنده 25 عام ولكن ملي كتشوفو في وجهه كيبان لك بحال عنده 40 50 عام. الناس اللي ما كيقدروش يركزوا سي اسونسيالمون السكر، حيتاش الكور كيبغي كميات كبيره من السكر. دونك الا ما عديتيش دوك الكميات راه ما كيعاونكش باش تركز. كاين عاوتاني تقلب المزاج، الناس اللي دغيا كينفعلوا، كيكون المود ديالو عادي وغير كيوقع شي مشكل بسيط ولا شي نقاش كينفعل، هذا السبب ديالو حتى هو السكر. حتى كتعطي للجسم تاعك واحد الكونتيتي اللي كبيره اللي ما كيقدرش يدبرها، كتبقى كونسومي، كتبقى كونسونطري في الجسم ديالو. دونك التريتمون ديالها كيكون با بوسيبل، لي زورغان كلهم كيخدموا باش يتخلصوا من ديك الكميه، ولكن بما انه كاينه كميه اللي كبيره بزاف دونك ما كيقدروش، والجسم ديالك كيستسلم لديك لا كونتيتي، وهذا هو لوفردوز. هكا باش كيموتوا بزاف ديال الناس اترافير لو موند. دونك ثاني حاجه هي كيفاش نتخلصوا من السكر. دونك باش نتخلصوا من السكر اليوم انا جيت بواحد الشالونج اللي غنطبقها على راسي. الصباح ملي فقت صورت راسي، خديت واحد التصويره باش ان شاء الله من هنا ل 30 يوم غندير 7 ايام، غادي نعاود ناخذ تصويره اخرى 21 يوم و30 يوم. دونك هاد الشالونج هي خلال 30 يوم ما غاديش نستهلك كاع السكر بصفه نهائيه. اليامات الاولين غادي نقص غير الكميه شويه، ابخي من بعد 3 ايام صافي غنقطع السكر نهائيا حتى 30 يوم، وغنشوف كيفاش الكور ديالي غادي يغياجي لهاد الشونجمون. والتخلص من السكر بصفه نهائيه الكور ديالك كيدوز مجموعه ديال المراحل اللي غنقسموها حنا على اسابيع. كاين الاسبوع الاول، الاسبوع الثاني، الاسبوع الثالث والاسبوع الرابع. ديجا الاسبوع الاول هو اصعب اسبوع. ديجا 3 ايام الاولى في الاسبوع الاول خطيره بزاف، حيتاش داك لو مونك بروتال ديال السكر في الجسم كيغياجي بواحد الطريقه اللي عنيفه. بين 24 و 48 ساعه الجسم تاعك كيبدا يلاحظ شي حاجه ماشي هذيك، كاين واحد الشونجمون، واحد المونك كبير ديال السكر اللي خصو يجيريه. دونك 4 السوايع الاولى المعده كتخوى من السكر، دونك كيتهضم السكر كله اللي في المعده.
دونك الجسم كيلاحظ بانه راه كاين نقص في السكر. دونك بعد 4 السوايع الكبده كتجيب واحد لو ستوك ديال الجليكوجين وكتبقى تهرس فيه وكتعطيه اللوكور يكونسومي على شكل سكر، هو اصلا غير سكر مخزن. وملي ما بقاش ما لقاش في المعده داك السكر صافي تقدم بعد 4 السوايع. دونك الكبده هنا هي اللي غتبدا الخدمه ديالها، تبدا تهرس دوك لي موليكول ديال السكر وغتبدا تعطي للجسم بشويه بشويه باش يكونسومي. هاد الكونتيتي ديال الجليكوجين كتقدر ب 10% من لو بوا ديال الكبده. يعني الكبده الا كان فيها كيلو دونك 100 غرام ديال السكر كاين في الكبده. وهاد العمليه غتمتد للاسبوع كله، الاسبوع الاول كله غادي يبدا غير داك لو ستوك اللي كاين في الكبده ايسونسيالمون. وكاين حتى واحد لو ستوك في لي موسكل، هذاك فاسيل دغيا لي موسكل كيخرجوا كي ستوك كي كونسومي لو كور. ولكن الكبده داك الجليكوجين اللي هو واحد موليكول معقده، دونك باش تهرس وتكونسوما خصها وقت. دونك الاسبوع الاول كله كيدوز في هذه العمليه. وعلاش قلنا الاسبوع الاول مهم وصعيب شويه؟ حيتاش هاد العمليه كتستهلك بزاف ديال الطاقه ديالك، كتستهلك بزاف ديال الانرجي اللي هنا غيبداو يبانوا بعض الاعراض بحال العيا، بحال بعض المرات كتحس بالسخفه، الدوخه، كيشدك الشقيقه، صداع الراس. وبالنسبه للوزن اللي غادي تفقدو غيكون مقسم ما بين الدهون والماء، حيت خصكم تعرفوا بان 1 غرام ديال السكر في الجسم كيستوكي معاه 4 غرام ديال الماء، غير كيستوكيهم، يعني داك الماء زائد في الجسم ما كتستافدش منه. دونك خصك ايفاكوي. كينصحوا الاطباء في هذا الاسبوع الاول ناخذوا دي مولتي فيتامين. دوك لي مولتي فيتامين اللي كيتباعوا في الفارماسيان، دوك اسبوع كل هاد لي مولتي فيتامين باش جوستومون يعطيوك شويه ديال لينيرجي باش تغي كومبونسي داك لو مونك اللي كاين في الجسم ديالك. وفي هذا الاسبوع الاول جينيرالمون الناس اللي الصحه ديالهم مزيانه، اللي كيترينيو وما عندوش حتى شي مشكل صحي، كيفقد ما بين 2 و 3 كيلو. والناس اللي عندهم امراض في الجسم ديالهم كيقدروا يخسروا ما بين 7 حتى ل 8 كيلو. كنجيو للاسبوع الثاني، دابا الجسم تاعنا تخلص من الكميه ديال الجليكوجين اللي كاينه في الكبده، الكونتيتي اللي كاينه في الميسكل تاهي تكونسومات. يعني نقدروا نقولوا بان الجسم ما بقاش فيه السكر مستوكي، يعني ستوكاج ديال لو سكر ما بقاش. هنا الجسم كيبدا يتعود، كيدخل في واحد المرحله ديال لادابطاسيون، كيبدا يتادابطا، كيحاول يلقى شي طريقه باش يولف هذا الوضع الجديد. فاش غادي يبدا الجسم ديالك يتحسن، غير غادي يبدا ما غاديش يكونوا لي شونجمون لي كبار، ولكن بالنسبه للناس اللي فيهم حب شباب غادي تلاحظ بان حب الشباب بدا كينقص، الخلايا ديال البشره حتى هما كيتبدلوا، غتحس بالوجه تاعك الا كانوا فيه دي سيكاتريس وداك الشيء تحس بهم بداو كيمشيو. الناس اللي فيهم التجاعيد غيبداو ينقصوا. الاسبوع الثالث غادي تلاحظ بزاف، هنا فين غيبداو دوك لي شونجمون ماجور يبانو، غتولي تنعس مزيان. هنا كنقولوا بان الجسم صافي بدا كيستوعب، غيرجع ليك النعاس مزيان، تولي تنعس ما تبقاش تفيق بالليل عسى وحده. حيتاش ديجا الناس اللي كيفيقوا 2-3 المرات بالليل باش يمشيو للطواليت باش ايفاكيو داك الماء جاي من السكر. دونك ملي غينقص من الكونسوماسيون ديال السكر، الجسم ما غاديش يكون كيستوكي الماء، دونك ما غاديش تحتاج كاع تفيق، تولي تحس بالتركيز، ما غيوليش داك التركيز ديالك مشتت، غتولي يعني داك المشكل اللي كان كيدير لك داك السكر، داك لونفي، داك لا دوموند ديال السكر اللي كديكونسونطريك ما غاديش تبقى. كتحس عاوتاني بالمناعه تاعك كتحسن، الحوايج اللي كنتي كتاكل شحال هادي وكيضروك ولا كيديروا لك واحد الوجع في الكرش ديالك، داكشي ما كيبقاش، كتولي تاكل نفس لي زاليمون اللي كانوا كيديروا لك هاد المشاكل ما كيبقاوش يديروا لك، حيتاش كنقولوا بان المناعه كتحسن. كيجي الاسبوع الرابع وهنا كنقولوا وصلتي لاخر مرحله ديال التخلص من السكر. صافي هنا نورمالمون الكور ديالك كيكون ولف، صافي ما كيبقاش يطلب لك دوك الكميات المعتاده ديال السكر، دونك ما كتعطيه كاع السكر. وهنا الاعراض الايجابيه كيزيدوا، مثلا الم المفاصل ما كيبقاش، دونك الناس اللي عندهم مشاكل في ليكود ديالهم في الركابي ديالهم، مثلا كاع هذا المشكل ولا كيبان ميم عند لي جون، الدراري اللي عندهم 20 25 30 عام عندهم مشاكل في الركبه، ملي كيطلع للدروج كيضروا رجليه، ولكن ملي كيدير السبور كيضروا الركابي ديالو. دونك هاد المشاكل في الاسبوع الرابع ان شاء الله غادي يحيدوا.
دونك كما قلت لكم اخوتي، انا اليوم بديت الشالونج. حنا اليوم 19 جويي، دونك غادي درت اليوم واحد الصوره غندير بحالها بعد 7 ايام، بعد 21 يوم، ومن بعد شهر. وغادي ان شاء الله ندير لكم بعد 30 يوم غندير لكم واحد الفيديو اللي غادي نوريكم لا ترانسفورماسيون، غنوريكم كيفاش الجسم ديالي استجب لذاك النقص في السكر، وغادي نعطيكم كيفاش دوزت التجربه، دونك الاعراض اللي بانوا. المهم غنحاول نكتب في اون اجنده نهار بنهار اشنا هما لي شونجمون اللي طراو اللي كانوا ملحوظين، وغادي نبارطاجيهم معكم. دونك بهذا الفيديو ديال اليوم سالات. عجباتك الفكره اكتبها لنا في لي كومونتير. عجبكم الكونتوني ديال لاشين ما تنساوش دعمونا بلايك وسبسكرايب. وبهذا كنقول لكم نشوفكم في الفيديو الجاي. Ziggy-diggy-doo, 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 ziggy-diggy-doo.